نهاركم زين ومبروك. اليوم ان شاء الله اذا حب رب العالمين رانا رايحين نحضروا معا des sandwichs، صدقوني من اروع ما يكون. نطلعوا لهم القيمة الغذائية في العجينة ونديروا الدقيق، النتيجة تاعو رائعة، البنه ما نحكي لكمش. نجوزوا للمطبخ باش ندو كامل التفاصيل. باش نبدا الوصفة تاعي عندي زوج عبارات تاع سميد الرطب، زوج عبارات تاع الفرينة، نضيف نص كيلو تاع الزيت، انا درت زيت زيتون، تقدروا ديروا زيت عادية، وندير هكذا رشه خفيفة تاع الخماره تاع الحلويات مع مغرفه صغيرة ممسوحة تاع السكر، مغرفه صغيرة ممسوحة تاع الملح، وعندي مغرفه صغيرة ممسوحة تاع الخميره الفورية. نبسس مليح مليح العجين ديالي. العجينة ديالي غلفتها كيما راكم تشوفوا كامل بالزيت، والمقادير كامل اندمجت. نجي وندير لها ماء فاتر هكذا، لازم تحصل على عجينه طرية ما تلاصقش ابدا، متماسكة نوعا ما. من بعد نغطيها ونخليها حتى وين ترتاح، ونعاود نولي ليها نرطبها، معناتها نخليها واحد دقائق ونعاود نولي ليها ونغطيها. كما راكم تشوفوا معايا طميت العجينة ديالي، طميتها وفقط نغطيها ونخليها واحد 10 دقائق، ومع نولي ليها نرطبها كما يلزم الحال ونغطيها. شفتوا فيها مغرفه صغيرة تاع الخماره، نخليها ترتاح وماشي تتخمر واحد سويعه بد ما نكملوا كامل المراحل. نجوزو مباشرة باش نديرو ال marinade تاع الدجاج. عندي لهنا تابل الدجاج، عندي شوية تاع فلفل الكحل، عندي شوية فقط تاع بودره الثوم، تقدروا تزيدوا سنينه، عندي شوية تاع سكنجبير حيكون اضافه رائعة، وندير bien sûr شوية تاع الملح على حساب الكمية اكيد، وندير قطرات تاع خل ولا تاع ليمون ضرورية هكذايا، ونحط الدجاج ونخليه mais vraiment يقعد. ولكن قبل هذا ضروري نضيف عليه شوية تاع la moutarde. المقله تاعي سخنتها نار عالية عالية، نحط الدجاج بسرعة بسرعة. باش نحضر كريمة الجبن عندي زوج كيسان تاع الحليب، تقابلهم مغرفه ونصف تاع الفرينة، تقدر تكون مايزينا ما كان حتى مشكل. نديرو شوية تاع الملح bien sûr وشوية تاع الفلفل الاسود، ونخلوها تطبخ فوق النار حتى وين تبدا تتقال. في الاخير ديروا التشكيلة تاع الاجبان اللي تحبوا كما تقدروا. انا اليوم حندير الكريمة الطازجه. الكريمة ديالي تقالت وبقبقت ووجدت. نجي ناخذ، انا عندي هنا الكريمة الطازجه تاع طياب، معناتها ماشي ثقيلة هايلة. شوفوا ليا هكذا، ونضيف معاها قطعه تاع جبن، اي نوع عندكم تاع الجبن تقدروا ديروه. كما شفتوا معايا العجينة تاعي ريحت ما اختمرتش، خليتها واحد سويعه وجدت الدجاج. شوفوا ليا، وفرغت فوقه كريمة الجبن اللي حضرناها، راهو يشهي. وعندي هنايا شوية تاع البطاطا هاي ليك مقلية. نجي لهنايا كطبقه اولى، حبيتو ديروا الكيتشوب يحبوه الاطفال، حبيتو تزيدوا شوية تاع الجبن لكم ذلك، ديروا واش ما حبيتو، حتجي الدعوة هايلة. ونجي باش نزكيو الساندويتش ونفرحوا الدريريات، نديروا شوية تاع البطاطا هكذايا، ونديروا هذاك الدجاج هكذا كما راكم تشوفوا. طاجين من جهة الاخرى ولا المري راهو يسخن على نار مهيله. ما تنساوش بلي العجينة ديالنا فيها السميد، alors نطيبوه على نار متوسطه، نقدروا في الاطراف bien sûr هكذايا. ناخذ شوية فقط تاع الماء ماشي حاجة، ونبل هنا غير في الاطراف. شوفوا ليا، والطاجين كما تفهمنا نار متوسطه. شوفوا عمرتها بزيادة، يعني. باش نكبر بكم هكذا، ولكن ما كان حتى مشكل. هكذايا hop، هاني غلقتها بالطبع. نقدر بكل بساطة ناخذ فرشيطه ونزيد نزير هكذا hop كيما راكم تشوفوا. نرفعها فوق فرنو نار متوسطه كيما تفاهمنا، نقعد نحرك فيها حتى تدي لون بزاف شباب. فطائر تاعنا اليوم اللي حضرناهم بالسميد، وانا درتهم بشوية تاع زيت زيتون، حشو معمر بكريمه الجبن بيتوتي، فيه شوية تاع البطاطا باش نفرحوا الاطفال، جاي شهي، نسمات رائعة، جربوه ما حاش تندموا. وهذه هي النتيجة عن قرب، ساندويتش يفرح مشبع، فيه كامل واش تحب افراد الاسرة. ضروري تجربوه وتردوا عليا بالخبر. وفي الاخير ما تنساوش تنضموا لقناتنا وتفعلوا الجرس باش يوصل لكم كل جديد.